ها استاذي، خاف ما بيها brake. انا اخوك، راح اروح انا والكاميرا. حياك الله. شوف، طفت. الله يسلمك. يعني الوضع يعني بصورة عامة الوضع تعبان، ولكن وضعك انت بعد اتعب. اي، ليش اتعب؟ يعني تصور هذا الستوته اللي صاعد بها هذا المحترم، بمجرد ما وقف هي طفت لانه مستهلكه. ليش قلت له تعبان؟ لانه القبق مال هاي الستوته يعني هذا مموع له بطل مال مي، مخلي القبق مال بنزين، يعني هو ما عنده يشتري لها قبق، هذا قبق ربما سعره 2000، ما عنده. إيه، الله يساعدك. ايش قد عائلتك؟ 8 نفرات. 8؟ يعني مخلف 6؟ هي 6، أنا والمرة. يا مواليد انت؟ 87. شو وقت لحقت تخلف ال6؟ والله يمكن سنتين.